عندك الباك في هذا الفيديو الوحيد اللي محتاج تشوفه في هذا الوقيته. دير معاك لايك وسبسكرايب وبارطاجي الفيديو مع اصحابك. واحد الفكره، الباك راه ماشي صعيب وكيحطوا اسئله تعجيزيه ولا اسئله ما عمرنا شفناهم. واش الباك صعيب؟ لا. واش كيحطوا شي حاجه ما قريناهاش؟ لا، حيت الباك ما كيخرجوش على الاطار المرجعي، كيكتبوا فيه الدروس اللي غيتحطوا، ودوك الدروس اللي كيتحطوا في الاطار واخا ما تكونش قريتيهم في القسم فراك غتقراهم بوحدك في الدار. بما ان كلشي نجح في الباك وكلشي جاب نقطه عاليه، فعلاش انت لا؟ ثق في راسك وراك غتنجح وتجيب النقطه اللي باغي. اول حاجه حط هدف وخطه، كتب الدروس اللي عندك في الباك وحط النقطه اللي باغي تجيبها وخدم على هذا الشيء. نظم راسك وما تبقاش غير مرون والكتب مرونين وما عارفش فين واصل، غيزيدوا غير يشتتوا لك افكارك اكثر. خذ ورقه وكتب فيها الدروس اللي حفظتيها والدروس اللي باقي ما حفظتيهاش، وحاول كل نهار تراجع 2 مواد ماشي وحده باش ما تحسش بالملل ومن هاد دماغك يولى فيقرا بزاف في نهار واحد. ركز على الدروس المهمه وما تسوقش للتفاصيل البسيطه، حيت الاغلبيه كتلقاه كيحفظ كلشي وكيحفظ شي حوايج اللي ما عمرهم غيكونوا في الامتحان اصلا. بهاد الطريقه تقدر تجيب غير نقطه متوسطه، ولكن الا ركزتي على الدروس المهمه وتشوف الاسئله المهمه اللي كيتحطوا في الامتحانات اللي فاتوا، بهاد الطريقه غتضبط الماده اكثر وغتجيب معدل احسن. كمثال في الباك وماده الفلسفه بالضبط حفظت غير 2 مجزوءات، وكما كتعرفوا في هذه الماده كيكون 4 ديال المجزوءات، وفي الامتحان عندك الحق تختار يا اما سؤال مقاله ولا نص فلسفي، وكل سؤال كيكون على مجزوءه معينه. فخديت دوك 2 مجزوءات وحفظتهم مزيان بالمقولات والفلاسفه وكلشي ديالهم، وضبط دوك 3 الاسئله، ونهار الامتحان ضروري كتلقى وحده من المجزوءات اللي حفظتي. حيد العجز. الوقت اللي كيكون فيه الفاشل كيلعب فالناجح كيخدم. الوقت اللي كتكون انت كتسكرول وكتفرج في محتوى تافه ولا بناء بحال المحتوى ديالي، فراه داك الانسان الناجح كيخدم على راسو. ولا ملي كتسب الفشل ديالك في استاذ شاد معك الضد، ولا صحابك اللي ما خلاوكش تقرا، ولا والديك اللي ما عطاوكش الظروف الملائمه باش تقرا، فراه الانسان الناجح ما تسوقش لهذا الشيء كامل وباقي كيخدم. نهار عرفت الشخص اللي خصني نبليمي ولا خصني نلوم هي انا، تما فين بديت كنقرا وعرفت باللي حتى واحد ما غيعقل عليا من غير راسي. وين قلتي انا بسبب صاحبتي ما كنقراش ديما كنخرجوا، ولا كتقول ديك الاستاذه شاده معايا ضد داكشي علاش ما كتجيبش مزيان في الفيزيك، غتبقى فيا ونقول مسكين. ولكن ومن بعد شنو غدير في حياتك؟ شنو ربحتي فاش سبيتي الفشل ديالك في شخص اخر؟ داك الشخص يقدر يكون ساهم انك ما تكونش مزيان، ولكن المسؤول على النجاح ديالك هو انت. والنصيحه الاخرى، الا بديتي كتراجع وحسيتي بالملل وباغي غير تحط لك شوبه وتمشي دير شي حاجه اخرى، تفكر والديك اللي كيتسناو كيمتى تنجح باش يفرحوا. شكرا حيت فرجتي.